نحن كمسيحيين نوثق ونؤكد لجميع العالم، لجميع البشرية، أنه الله ظهر في الجسد. يسوع المسيح ظهر بين الناس، عمل معجزات، علم تعاليمه، علم المحبة والسلام، علم كل شيء الناس لازم يقدروا يعملون، يحبوا بعضهم، ما يكرهوا الناس. علمنا كيف نكون أبناء القيامة، كيف نكون أبناء الحياة، وكيف نكون أبناء الرب يسوع المسيح. بكل فخر نعتز وبنفتخر بصليبنا المقدس يلي انصلب عليها. نحن اليوم ولآخر يوم بحياتنا بدنا نضل مسيحيين مؤمنين بالرب يسوع المسيح، لأنه لا خلاص إلا بيسوع المسيح. بحبكن كتير. باسم الآب والابن روح القدس إله واحد، آمين. بحبكن.